السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة في برنامج ترانزستور على قناتنا. أنا علي سلهوب. النهاردة إن شاء الله هنشوف مشكلة باور سبلاي. أنا طلعته من علبته لقيت فيه مشكلة، هو مش شغال. عندك تحت في صندوق الوصف اللينك اللي فيه جروب الواتس اللي بنتواصل عليه. ممكن لو انت ما دخلتش تنزل تحت تدوس عليه وتعمل جوين للجروب. يلا بينا نجرب ونشوف. طبعا التوصيل دايما زي ما بنأكد، التوصيل هيكون على السيريال. زي ما احنا شايفين كده الفولت معانا اهوت داخل في 180 فولت. انا الفولت عندي واقع، زمانكم زهقتوا من الكلمة دي. بس يلا بينا نفصل السيريال كده ونفك الباور سبلاي. الباور طبعا علشان هو جديد، المفروض يعني ان لو في مشكلة حاجة عنصر تالف غالبا ما هيكون واضح معانا، لان كل الاجزاء باين عليها ان هي لسه جديدة. فلو في اي حاجة فيها مشكلة، حاجة سودة، حاجة مفرقعة، كلام من ده، المفروض انها تبان عليها. بس انا في الحقيقة مش شايف الكلام ده خالص. فيبقى احنا بالنظر كده مش قادرين نحدد فين المشكلة. بس احنا عارفين المشكلة كده ان هي اوبن سيركت مش شورت. فاحنا هنوصل الفولت وهنشوف الفولت معدي من مرحلة الفيوز والفلترة والتوحيد والتنعيم وتثبيت الجهد لحد المسفتات دي ولا لا. وبعدين انا شايف كده فعلا انا اخدت بالي ان المسفت ده بيتحرك معايا بسهولة. فهو كده الاطراف بتاعته دي مش ملحومة كويس. فاحنا كده ده كده عطل، ممكن يكون عطل خبيث يعني. فاحنا كده هنظبط حتى وضعهم ونخليهم شكلهم واقف كده، وبعدين نشوف هيحصل ايه. اللي باكد عليه برضو للمرة الالف ان احنا برضو بنجرب بالسيريال. حتى لو في اوبن سيركت في الدايرة بتاعتنا برضو هنجرب على السيريال. انا كده شغلت الباور سبلاي اشتغل. فالحمد لله طلعت حاجة بسيطة جدا، وهي ان لحام الاتنين مسفت ده ما كانش مظبوط، كان في مسفت فيهم شبه مخلوع. فده هي دائما يعني اعطال الاوبن سيركت بتكون اخف بكتير جدا من اعطال الشورت سيركت. ولكن لو اتضح ان يعني هو لا شورت ولا اوبن، يعني في بقى اللي هو في فولت خارج مثلا لكنه مش مظبوط، فدي هي المشكلة. بتبقى صعبة زي ما قلنا لانها بتكون في دايرة التقطيع يعني. لكن الشورت غالبا بيكون في الموسفيت او بيكون في البريدج. تمام. الاوبن سيركت هتكون الفيوز. بس الفيوز لو هو اوبن سيركت اذا الفيوز ده اتقطع علشان حاجة تانية بعديه في شورت سيركت. يا اما ال سي، يا اما عطل زي ما شفنا كده ان فيه اصلا تراك مش واصل او في جزء مهزوز.
هو الحقيقة أنا مش عارف دلوقتي إن أنا أنشر الحلقة دي ولا لأ، بس أنا هنشرها يعني برضو يعني الموضوع طلع بسيط، لكن أنا هنشرها برضو لعل حد يستفيد يعني. وهيكون مثال على حل مشكلة الأوبن سيركت في دوائر الباور سبلاي الويليام تحديدا. شكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.